السلام عليكم ورحمة الله متابعين قناة شهيوات أم ريتاج. الطبق اليوم غيكون عبارة على دجاج محشي بالخضرة في الفرن، كيجي رائع وزوين وسهل في التحضير. غندخل معكم دابا في التفاصيل، ما تنساوش تجاوبوني في التعاليق كيف غيجيكم الطبق اليوم ان شاء الله. على بركة الله، كنحتاجوا لهاد الدجاج المحشي اللي تيكون طايب في الفرن واحد الجزره وحده مبشوره، بصله مبشوره، شوية القزبر والمعدنوس، اللب ديال حامضه، جوج طماطم مبشورين، جوج فصوص الثومه حتى هما مبشورين. بالنسبة للتوابل كندير ملعقة تحميره، ملعقة كركم، ملعقة جنزبيل، وملعقه فلفل اسود، وقليل من الملح. من بعد كنحاول نخلط هاد العناصر مع بعضياتهم مزيان. كنضيف قليل من الزيت النباتية على هاد العناصر صافي. والدجاج ديالي راه كنكون جايباه ليلة من قبل وغاسلاه وخلياه ينشف. كنحلو بهذا الشكل. ثاني كناخذ الصدر كنحلو بهذه الطريقة صافي، وكنحشي فيها هاد الخضرة ديالي. راه كيجي دجاج رائع وكيجي ساهل، يمكن لكم تاخذوه معكم النزهات، خصوصا الفصل الربيع على الابواب. او حتى الفخذ انا راه كنكون حالاه، وندير حتى بين الجلدة واللحم بهذه الطريقة. صافي كنبقى بهذه الطريقة حتى كنسالي هاد الخضرة ديالي كاملة. يمكن لكم ديروا اكثر، انا خديت غير دجاجه اليوم. اذا كان عندكم عدد الافراد كثار راه كديري اكثر من دجاجه. صافي كنبدا نحط بهذا الشكل. بالنسبة للدجاج الطرف الاخر ها هو كنديرو انا حتى في فطور تاع رمضان، كنرافقو بواحد السلطة. كنخليه على الاقل واحد ساعتين او 3 السوايع اللي كنطيبو. كنتمنى انه يعجبكم هذا الفيديو ديال اليوم. هو كيف ما قلت لكم انا خليته واحد ساعتين ونص. دابا غنشعل عليه الفران باش يتشرب العطريه. هو على قد ما بقات فيه العطريه وبقات فيه هاد الخضرة كيجي اروع. يمكن لكم ديروه ليلة قبل، يمكن لكم ديروه حتى 5 السوايع حتى 6 السوايع. انا دابا لضيق الوقت حاولت نخليه غير ساعتين ونص صافي. دابا غادا نشعل عليه الفران وغندخلو. غندير على نار متوسطه حتى يطيب ليا، ومن بعد غنحاول نحمرو من الفوق ومن التحت. راه ساهل ما كياخذش منك الوقت بزاف. بالنسبة اللي عجبو الفيديو ما ينساش يدير j'aime، اللي اول مرة شاف القناة ديالي يدير abonner ويفعل الجرس. دابا انا غندخلو الفران ونتلاقاو ان شاء الله مني وجد. واحد الملاحظة نسيت ما قلتهاش قبل ما ندخلو الفرن، انا راه كنت ضفت واحد نص كاس ديال الماء باش يطيب لينا فيه الدجاج. ما كنكثرش الماء بزاف، غير نص كاس، حيت اصلا الطماطم والبصله والجزر داكشي كيكون طلقوا الماء ديالهم صافي. دابا انا غندخلو الفرن. هذا هو الشكل النهائي ديال الدجاج المحشي بالخضره في الفرن. راه كيجي رائع، كيجي محمر من جوية. شفتوا الشكل؟ يمكن لكم ترافقوه مع اي نوع السلطة. هادشي اللي كيبقى في اللاطه انا درته في التبصيل. كنتمنى طبق اليوم يعجبكم. شفتوا الخضرة؟ اللي عجبو الفيديو ما ينساش يدير j'aime، اللي اول مرة شاف القناة ديالي يدير abonner ويفعل الجرس.